حابة نروح نوريكم شريت شوية يعني vaisselle، شوية مشتريات تاع les services وكامل اللي شريتهم باش نستقبل بهم الناس كي يجوا يهنولي. donc قلت علاش لا ما نوريلكمش، parce que déjà كنت حابة شوية نبدل. شريت هاد زوج سنيوات جايين بزاف شابين هكا، شريت وحده صغيرة شوية والاخرى كبيرة، normalement 565 كيما راكم تشوفوا. يجوا هكا زوج سنيوات بال doré argenté بزاف شابين، انا عجبوني، قلت هكا نلقاهم، et surtout que فيهم l'argenté وفيهم ال doré. كرهت بزاف من هذاك ال doré doré هكاك ومازال يدور في ال doré، mais bon دوك من بعد نبلاصي juste هادوك، mais عجبوني و j'ai adoré، قلت نسحقهم. شريت تاني هادو مع المغارف، هاد le service اللي فيه كلش، يدير 475 الف، فيه fourchette، فيه مغارف، الموس، مغارف صغار، يعني نسحقهم beaucoup plus كي يجوا هكايا العشاء وكامل. en plus شريت حاجة شابه هاد الخطرة، مشيت هادوك اللي يحولوا، parce que كانوا عندي من قبل وكانوا يحولوا لي، هادو non، هادو جايين vraiment solides وما يحولوش. شريت aussi هدايا، c'est un service à eau، voilà، تقدروا ديروا فيه الماء، تحطوه الماء ولا تقدروا تحطوه ال jus كيما تحبوا. هذا يدير 590 الف. au début كنت حباتو في ال rose، parce que علاش راهو بزاف tendance هاد الموديل عند اللي يبيعوا la vaisselle وكامل، هذا تاع papillon، mais كاين في ال rose، كاين violet، كاين في plusieurs couleurs. انا كنت حباتو rose، mais على بالي بلي ما يجيش شباب مع le service، donc du coup ديتو في ال doré و finalement جا بزاف شباب، surtout هكا كي تحطوا فيه jus كامل بزاف شباب راني نقول لكم، وجاي solide، جاي بالطبع، franchement j'ai adoré، يعني 590 الف ماشي خسارة فيه. ensuite هنايا تاني ديت bon هادوك زوج بقراجات، l'essentiel هادوك كانت داتهم ماما، بعد قلت جيت نصورهم لكم، جايين سوا سوا هكاك، بعد عجزت لهم صورت لكم nécessaire. هنا شريت هادو ما هاد le service هذا كامل تاع les gâteaux، هذا فيه 3 موديل، عندكم الكبير كامل هذا تاع 500 الف، هذا 500 دينار، c'est un grand plateau، زعما تقدروا تحطوا فيه les gâteaux، تحطوا فيه كيما انا ما حطيت فيه، après تشوفوا واش درت فيه. وعندكم le petit هذا تاني الشباب بزاف pour les salés ولا هكا بنيوان ولا يجوا بزاف شابين. هذا صغير normalement يدير دوك نقول لكم voilà 440 الف، ما بيناتهمش بزاف. عندكم le grand plateau هذا اللي يدير 940 الف، هذا قريب مليون. شوفوا هو صح غالي مليون، بصح والله غير يستاهل دراهمو بزاف شباب. كي تحطوا les gâteaux تاعكم traditionnels يبانوا بالطبع، après كي تشوفوا كي نحط تشوفوا كيفاش جاو بزاف شابين. صح استقام لي غالي mais ماشي خسارة. ensuite شريت هذا تاني ب2,375,000 هكاك. هذا c'est un service تاع le thé، يجي complet، فيه les thermos تاوعو وفيه تاني سنيوه وفيه تاني سميولي الكيسان، voilà، مع les sous-tasses تاعهم. voilà، donc عندكم البقارج هادو ما تقدروا تستعملوهم تاني، كيفاش يقولوا لهم، راني لقيتها، les thermos. donc les thermos هادو ما تقدروا تلقاو، تقدروا plutôt تحطوهم في القهوة حليب كيما تقدري تحطيهم مع le service تاع le thé. voilà، انا في le service تاع le thé ما نكذبش عليكم ما درتهمش، هما درت البقراج تاع لاتاي، mais par contre هادو ما استعملتهم في قهوة حليب بزاف جاو شابين، surtout كي يكون عندكم un service في ال doré، سنيوه راهي من تحت، les sous-tasses وهم لك الكيسان ستة باينين. وصح c'est vrai que يدير 2 ملايين وشوية غالي، بصح والله ما خسارة، انا عجبوني. après قولوا لي نتوما واش رايكم، الماعن راهم غاليين. شريت هاد السكريه، bon هادوما ما عجبونيش بزاف، mais قلت معليش نسلك بيهم. donc هذا واش لقيت، ديت هاد السكريه voilà، وديت هدايا 200 الف تاني تجي argenté بال doré، كنت حابة mélanger شوية بين l'argent وال doré. هدايا البنات تحطوا فيه ال papier تاعكم، voilà هذا ما كان. Ensuite هنا تاني ديت هادوما، c'est des كيش يقولوهم، c'est des serviettes صغار شغل طراشن، voilà، اللي تحطوهم par exemple كي يجوكم في العشاء ولا تلقاوهم. وعندكم تاني هادو الزوج هادو اللي تحطوا فيهم المغارف، كنت شريت تاني المغارف وحدهم واللي تحطوا فيه تاني المغارف و تحبوا تزيدوا ديروا سكر ولا، mais انا حطيت فيهم المغارف وفراشات juste هكا باش كي نحط لهم طمينه وكامل يبانوا شابين و bien. Voilà، donc هدايا دوك نقول لكم pour le prix normalement يدير 350 الف. Voilà، هاوليك صورت لكم كلش هكا باش تدو une idée، قولوا لي واش رايكم. سلام الحب، واش راكم؟ شوفوا راكم تبعتوا لي بزاف بزاف على سالومي ما كيش تبارطاجي معانا les routines تاوعك في الدار كيما مالف، واش طيبي دارك. والله غير بزاف les messages راكم تقولوا لي وراهي ساندرا ورينا. شوفوا مازال ما حكمتش روحي bien، مازال. دوك انا une fois ان شاء الله نحكم روحي bien باش نقدر نولي نحط لكم des routines شابين، نولي نسيي نبارطاجي معاكم كلش، parce que déjà راني مع ال rangement تاع الدار، ماهوش عندي الوقت كيما كنت، ربي لي عالم. التربية ماشي سهله. et راني كل ما نلقى الوقت هكا مع الحشيه باش نقدر نجي هكا نطلع لكم، ندير لكم des stories خفيف ظريف. شوفوا كا ندير بلا كاميرا تمتم نحط لكم على حسب la connexion. C'est pour ça les parfois نطول لكم باش نحط juste على جال la connexion. راني نفيلمي لكم، راني نفيلمي غير في الليل، يعني غير العشيه. قلت لكم راني مع ال rangement، راني rangement تاع la cuisine، لازم نسقمها bien، راهي ماشي كيما راني حبتها. La chambre ديالي، parce que les tiroirs هادو كامل كانوا مخربين مع النفاس، وقبل النفاس كنت تلقى شوية الحاله. عندكم تاني ال meuble تاع les chaussures. شوفوا، انا درت شغل meuble تاع les chaussures من التحت ومن الفوق، وعندكم un placard كبير ترفدوا فيه واش تحبوا، يعني plutôt يرفد واش تحبوا. راني دايرة فيه بزاف الماعن وكامل، هذاك تاني لازم نوريه لكم parce que بزاف شباب وخرج لي magnifique. قلت لكم عندي بزاف حاجات نشاركهم معاكم، راني حابة نعاود نولي les routines تاوعي، mais juste مازال ما حكمتش روحي parce que c'est pas facile surtout مع un bébé. Mais bon، مقبله كامل بعثوا لي على الماعن عجبوكم. شوفوا، صورت لكم غير شويه، كنت شريت بزاف صوالح، كاين عفايس مازال ما حليتهمش وكاين عفايس حليتهم ونسيت باش نصورهم. Mais bon، c'est pas grave، نسي برك نمد لكم. علاش كنت تاني نمد لكم les prix؟ باش تعرفوا les prix ديالهم، باش تدو une idée، parce que علاش لو كان نحط لكم مشتريات بلا les prix، toujours تقعدوا تقولوا لي سالومي le prix. Donc je préfère نقولوا لكم à l'avance قبل ما تبعثوا لي نتوما. الا تشفاو قبل ما نولد، اليامات الاخرين كنت رحت عند فرانس سابيل، et فرانس سابيل جاي في فوردلو. انا pour moi c'est le meilleur في les accessoires تاع تليفونات، c'est le meilleur. شوفوا، rapport qualité prix ما عنديش واش نقول، les prix تاوعو sont très très raisonnables، يعني واحد les prix ماشي normal. راح نوريكم واش ديت من عنده، parce que علاش تفكرت قلت هكا، قلت نشارك معاكم قبل ما نبدا نستعملهم. D'ailleurs الاولاني كامل استعملته، دوك نوريه لكم. كنت ديت deux casques، ديت واحد ليا، واحد لسامي. قلت هكا باش كي نروحو voyage ولا كانوا خاصينا des casques هكا يكونوا شابين، qualité شابه، et en même temps نسحقوهم في ال voyage، surtout كي يكون un long trajet، ماشي long trajet، voyage، ما باش est-ce que ça se dit ولا لا لا، mais كي يكون le voyage فيه ال vol بزاف، كيما la dernière fois c'était 14 heures de vol، 14 ساعه. تامنوا نسيت ال casque، قريب هبلت، mais bon، c'est pas grave. Donc ديت واحد انا في الباج ولا blanc، جاي blanc beige هاوليك. وراني زدت جبت لكم deuxième هاولي، كنستعملو déjà سامي، بزاف شباب، واحد la qualité magnifique. Imaginez كي ماشي غالي. عباكم مانيش حابة نعطيكم le prix parce que نخاف نغلط، mais واحد les prix، شوفوا les prix تاعو يدوروا في 200، 300، 400، genre vraiment c'est des prix raisonnables. انا كنت شفت déjà des casques وين يبانوا مع هاد ال casque وغاليين وما صدقوليش. شوفوا، جاي كيما هكا، بزاف هايل. D'ailleurs هنا تنقصوا له تزيدوا له كيما تحبوا. La qualité تاعو هنايا بزاف شابه، يسمع très bien. وشوفوا هذا جاي sans fil، يزيد وينقص كيما تحبوا. شوفوا دوك نوريكم، يشعل منه، هاي لك القفله، voilà. شوفوا كي يشعل، يشعل ب les couleurs، ما باش لو يبان لكم، mais هاوليك les couleurs مشعلين. تقدروا تستعملوه بالبلوتوث كيما تقدروا تستعملوه بال fil، genre vraiment هايل هايل. هاوليك جاي في noir وانا ديت في ال blanc. Voilà، هكا قلت باش كي نروحو voyage راح نلقاوهم. Après موراها ديت ثاني هادي، ديت هادي اللي كامل نحبوها، وكامل شريت déjà وحده، parce que كي كنا رايحين les Maldives كنت حابة هكا باش كي نعوم et tout ندير des souvenirs هكا تحت الماء، parce que الماء تاعهم مرايا، تشوفي رجليك تشوفيهم HD، تشوفي يديك HD. L'essentiel قلت لكم ديت وحده معايا انا من الجزائر، ما كانتش كامل عجبتني، كانت تدخل الماء و vrai شغل déjà انا à la base ما كنتش نعوم، والله ما شبعت كامل، يا ربي كنت ندخل دقيقة ونخرج نشمخ روحي ونخرج، comme كنت enceinte. Mais هاد الخطرة قلت لا لا، قلت الى فواياجينا نلقاها. Donc ديت من عنده هديه اللي بزاف شابه، et pour le prix البنات بزاف le prix تاعها رخيص بزاف بزاف. الا كنت تحوسوا على وحده اللي تنغلق bien وتصوروا بها، surtout تاني اللي يديروا contenu هكا بزاف hors pays وكامل، راح تلقاوها بزاف، هذه هايله. نزيد نوريكم تاني، ديت من عنده les coques. Bien sûr les coques تاوعو ما كاش اللي ما يشوفهمش وما يقوليش عليهم بلي شابين، ما كاش. شتو كاع اللي شافوا les coques تاوعو عندي كاع يقولوا لي سالومي les coques تاعك شابين. فرغت دوزان هكا باش يجوني ساهلين كثر وما نطولش عليكم les stories. شوفوا les coques، d'ailleurs ال rose هذيك اللي كانت كنت دايرتها هبلت عليها صاحبتي، شوفوا غير قالت لي شابه، نحيتها عطيتها لها parce que تستاهل كل خير، يعني نمدهم لها، عجبوها grave وسيله. Donc عطيت لها ديك ال rose، وكنا دينا هذه وحده في ال bleu وحده في ال gris، بزاف شابين، surtout اللي عندهم التليفون تاعهم مكسر من اللور، هذا يخبي لك كامل هذاك التكسر اللي من اللور. بزاف شابين les coques تاوعو. وانا ديت هادو الزوج. شفتوش ثاني في 13 Pro، 13 في 17 Pro Max. Voilà، donc كاينه هذه في ال blanc، بزاف شابه، مازال ما استعملتهاش، وكاينه هذه في ال rose. قلت لكم les coques تاوعو ما نقدرش نفهمكم، mais روحوا شوفوا les prix، دخلوا le compte ديال فون سابيل تفهموا واش راني نهضر. ديت من عنده هديه كامل تعرفوها، كنت وريتها لكم déjà، هذيك اللي d'ailleurs دوكا راني مستعملة la même برك. وشنو عندي en double parce que نخاف، وحده دايرتها في الدار وحده toujours نخليها les voyages. بزاف هايله، elle est professionnelle هذه البنات، تحبوا la prochaine fois نوريها لكم، جاية professionnelle بزاف parce que فيها d'ailleurs les couleurs. انا هذه اللي عندي ما فيهاش les couleurs، فيها غير ال doré وال blanc، genre la lumière très simple. Par contre هذه بزاف هايله، فيها les couleurs كامل اللي تحوسوا عليهم et en même temps كيفاش تضوي، تضوي ماشي normal. كنت وريتها لكم déjà كي رحت لل magasin ديالو. هاي ليك pour le prix، مانيش حابة قلت لكم نعطيكم les prix parce que les prix تاعو يدوروا في 200، 340، 400 max، يعني هذه كي تكون بزاف. ديت من عنده هذا تاني كنا استعملناه هذايا، bon accessoire ثاني. وديت من عنده ال power bank هديه، مازال ما استعملتهاش، مازالها جديده. Pour le prix ثاني قلت لكم c'est des prix vraiment vraiment imbattables. هذه البنات تقدروا تشارجوا بها، يعني كي يكون pour يعني Type-C وماشي Type-C، بزاف هايله، الله يبارك، تشد bien. D'ailleurs شكروها لي بزاف، وانا كي لقيتها عنده بهذاك le prix ديتها، ما حوجتش كامل. دوكا فتحت معاكم هذه اللي كنت grave حابة نوريها لكم. شوفوا البنات، هذا يجي شغل un support تحطيه فوق la table، تكوني تخدمي في الشغل، تكوني هكايا في la chambre ديالك فوق la table de nuit، ولا يجي un support هكا. Même كي ندير لكم les stories، شوفوا شحال جاي هايل. شوفوا شوفوا البنات، تقدري ديريه طويل كيما تقدري تقصريه كما يقولوا. وهنا la même chose، تقدري par exemple تحبطيه هكا كيما تقدري تطلعيه هكا. وشوفوا شحال يجي هايل. Alors là كي تزيدو ديروا له الضو، شوفوا، صبروا نزيرو هنايا، هنايا، voilà، نزيرو هنايا وشوفوا كيفاش يقعد، يعني اللي ديروا contenu ولا. شوفوا البنات هكا وندير لكم les stories. هادو كواليس باش تعرفوا. Même la même chose كيما راني دايرة دوكا برك، راني دايرة support طويل. هذا شريتو قريب 2 ملايين على جال la qualité تاعو parce que جاي solide، en plus يطلع بزاف هذا اللي راني دايرته. Mais par contre هذا خير mille fois parce que هذا ماشي غالي البنات، تقدروا même تحطوا تليفون تاعكم هنايا، شوفوا، وتشوفوا به très à l'aise كيما هنايا راهم دايرين لكم، ولا la tablette تاعكم، ولا تقدري même راكي par exemple تفيلمي en même temps تحطي tablette à l'aise، ديري موسيقى. هايل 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 هذا ال support. راح نولي ندير به les stories، مانيش راح نزيد ندير بهذا طويل parce que هذا طويل غبني. هذا شغل تاع les voyages، هذا même كي كنت في les Maldives تحطيه في رميله ما يطيحش. Mais par contre هذا très pratique. البنات حنخليكم le compte ديال فون سابيل، ولا غير وريت لكم مشتريات من قلبي، يعني c'est des achats اللي درتهم انا، كنت قادرة ما نوريهم لكمش، mais حبيتكم تستفادوا وحبيتكم en même temps تشوفوا يعني côté qualité et surtout prix. عبالكم les prix تاعو يبداو يعني بواحد les prix ماشي normal. عنده même هادوما اللي تحطوهم في التليفون تلصقوهم في الزجاج وكامل، وعطالي تاني les porte-clés هادوما، j'adore. دوك نخليكم le compte ديالو لهنا، abonnez والله يستركم. هذا ال côté اللي نغسل فيه الحوايج وين راني دايرة la vaisselle، grave لازم parce que عندي une petite chambre. شوفوا، جاية une chambre صغيره، عباكم باللازم en urgence نلتها بهاد la chambre. راني حابة ندير des étagères هنايا باش هكا genre نولي au moins نربح شوية l'espace وما نخليهاش vide pour rien. ما على باليش، لازم نخمم bien. راني دايرة هنايا هذاك ال balai وكامل. البنات تاني حبيت نسقسيكم، bon pour ال bébé، يعني سوندرا راني نغسلها بهذا جنة، عجبتني بزاف ريحتو، ريح savon Marseille برك، ريحتو الشابة، ريحه les bébés. راني نغسلها بهذا وراني نغسلها بهذا Soupline. هدايا كان جابتو لي صاحبتي، مانيش نلقاه، والله ماني نلقاه. شوفوا، انا لو كان يقولوا لي واش نجيبوا لك زعما كي يروحوا l'étranger، نقول لهم جيبوا لي Soupline parce que Soupline ما نلقاش بزاف هنايا في Alger. قلت لكم راني نستعملها هذا l'adoucissant، راني نستعملها هدايا اللي جاي هكا، جاي هاد القرعة بزاف عجبتني، كنت شريتها déjà، قلت لكم عاودي جابت لي منها صاحبتي. و voilà، هاد الزوج هكا. وحنايا راني نستعمل هذا l'adoucissant، هذا Soupline. Par contre هذا Soupline واحد اخر، هذا Soupline ماشي كيما هذا. ما باليش c'est quoi la différence بيناتهم، الفرق اللي بيناتهم، mais على بالي بلي ماشي كيف كيف. L'essentiel هذا ما يجينيش ريحته شابه كيما هذا. هذا ريحته جاية concentrée plus وريحته بزاف شابه، وراني نستعمل Le Chaume. Mais كون نقول لكم بلي عجبتني ريحه هذا جنة اكثر، ما على باليش. Même Le Chaume نحبو هايل. نقولوا لي نتوما واش راكم تستعملوا comme adoucissant ولا هكايا تاع la باش يعيطوا عباكم. انا من داك ما نلقاش les mots، سمحوا لي، لا غالب. يعني نهضر، je préfère نهضر spontané ولا نقعد نعاود. Le liquide voilà تاع la vaisselle تاع la machine à laver، pardon. ابعثوا لي واش راكم تستعملوا. نهضروا على le meilleur gommage اللي استعملته انا تاع le corps، اللي ما ندمتش عليه واللي كي نهضر عليه نفرح parce que meilleur gommage تقدروا تستعملوه واللي disponible في le marché algérien. البنات، كي نقولوا le gommage نقولوا وداعا وداعا، bye bye للجلد الاوزه، bye bye les poils incarnés، الشعر هذاك اللي تحت الجلد. Parce que ديروا في بالكم باللي toujours avant l'épilation لازم نستعملوا bien gommage في المنطقة اللي رانا رايحين نديروا فيها l'épilation، surtout pour les pieds. انا بزاف ننصحكم surtout les pieds باش هكاك ما يجيكمش هذاك جلد الاوزه اللي ما نحبوش كامل. البنات، شوفوا la preuve بلي كملتهم. هذا تاع الدلاع استعملته كي كنت voyage، مت عليه. هذا بزاف شباب. D'ailleurs لو كان نقول لكم باللي نشفى كي اليوم كي خرجنا من la chambre في les Maldives، parce que كنا نبدلوا les chambres، كاين تما كانت كاينه les femmes de ménage. D'ailleurs هما ما عندهمش غير les femmes de ménage، عندهم des hommes beaucoup plus. عباكم باللي قالوا لنا الريحة بزاف شابه، قالوا لنا c'est quoi هاد l'odeur؟ هي finalement c'était هاد le gommage تاع الدلاع. صدقوني بالله غير on dirait pas un gommage، تقولها كي دايرة بارفان تاع الدلاع. جاي حلو، جاي شاب الريحة تاعو. شوفوا للدوك malgré كملتو مازال يريح دلاع. احنا رمية، هذه la preuve، راني نوري لكم باش تشوفوا بعينيكم بلي انا consommatrice كبيرة تاع ال gommage. هذا تاني تاع الرمان، ريحته تهبل، هذا ريحته ماشي normal. وعندكم هذا اللي راني نستعملو beaucoup plus، هذا جاي unisexe، نستعملو beaucoup plus انا وسامي les deux. هذا ريحته جاية unisexe، شغل ريحه، شغل الريحة تاع النعناع مخلطه ب citron، شباب بزاف ريحته. وهذا ال gommage تاع la marque Beta Cosmétique جاي un gommage اللي جاي شغل اللي يغومي bien، جاي شغل مسكر بالطبع، يغومي لك bien. راهو رايح ينحي لك، قلت لكم، les poils incarnés، جلد الاوزه، يخلي البلاصة هذيك تاع le corps نقيه، يخليها لك propre ويخليها لك lisse. شوفوا les meilleurs gommages اللي استعملتهم هما تاع la marque Beta. هادو لازم تجربوهم، عندهم plusieurs senteurs، تلقاوهم في كامل les cosmétiques. وكي نقولوا bien sûr une bonne douche، نقولوا toujours après لازم l'hydratation، لازم ال corps ديالنا يقعد lisse، يقعد شباب، لازم هذيك الرطوبه، l'hydratation لازم le corps. وشربوا بزاف الماء، هذا هو ال conseil اللي نمدوه لكم، الماء بزاف البنات. وباش يكون عندك une peau، باش تكون عندك plutôt une peau lisse، لازم تتهلاي فيها. الترطيب حاجة لازمه. شو حاجه، شوفي بالك تقولي انت راني مزروبه دوكا مع التربيه، تقولي وليدي بنتي ما نقدرش. Non، ادي وقت شوية لعمرك سيدتي، لازم تمدي شوية وقت لروحك. البنات، الا كيتحوس ما تبانلكمش باللي راني دايرة منها بزاف، جو حتى تتعمقي لداخل parce que راهي منصفة، juste ال produit مازالو هنايا. Mais واحد الترطيب، واحد l'hydratation جاية ماشي هذيك الخفيفه، ولا au contraire تمد l'hydratation. شوفوا لي la brillance اللي تمدها، بزاف شابه، ماشي غاليه، elle est riche ب la vitamine E. وحاجه المليحه que تاني ريحتها لي شابه، انا تعجبني ريحتها beaucoup plus، وتخطي تخلي لك واحد الترطيب ماشي normal، شغل تحسي la peau تاعك lisse. البنات، هام لي كيفاش يجوا المخمريات تاع نوفكس، تلقاهم في les cosmétiques، حوسوا عليهم. هام ليك البنات. D'ailleurs شوفوا لي même ال packaging شحال شباب، يعني بالطبع même العرايس ولا ما تندميش لو كان تدي معاك une senteur. جربيها، حوسي لي على هديه تاع cerise، الا ما لقيتيش cerise حوسي على vanille. انا هادو ما parmi les meilleures senteurs اللي نحبهم. Voilà، donc خليكم تاني le compte ديال la marque نوفكس، زيدوا دخلوا شوفوا عندهم واحد les produits. D'ailleurs packaging برك تشوفيه بعينك ça donne envie باش تشريه.